يا مرحبا يا مرحبا يا ضيف غايب من العام، واليوم زايرنا عسى الله يحييه، ضيف كريم وزادنا عز وكرام، كل الشعوب المسلمة رحبت فيه. شهر رمضان، شهر رمضان اللي به صيام وقيام، بقراية القرآن نحيي لياليه. شهر الحساني رابع أركان الإسلام، اللي به المحسن تضاعف حسانيه. شهر به الرحمة وغفران الآثام، وأيضا نجاة من جهنم ابتاليه. به ليلة عن 1000 شهر لمن قام فيها القيام ويطلب الله ويرجيه. جزل الثواب، جزل الثواب الله وعد فيه من صام، الله كفيله بالمثوبة يجازيه. الواحد اللي بالخفيات علام، كفال رزق الحي والميت يحييه. هذا وصلى الله على سيد الأنام. إعداد ما هل المطر من مناشيه، إعداد ما هل المطر من مناشيه. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام وقراءة القرآن. إلقاء وريث الطيب.